الحياة FM، الحياة FM، زهرة الحياة. الخديمة هذه جمع القوارير البلاستيكية مكفية منها روحك ومعيشة صغيراتك؟ مستورين وبرا، مكفية روحي شوي وساطرين عيبنا وكهو. الحمد لله. الحمد لله. تؤمني بالرزق الحلال؟ نؤمن بالرزق الحلال من هاد زيت. مولا بيتك يخدم ولا؟ لا مش يخدم، كبير عمره 75 ولا 80 سنة. ما نجمش يخدم؟ ما نجمش. معناها أنت الوحيدة اللي معايشة العائلة؟ بقدرة الله أنا وبنياتي معايشة العائلة، أنا وبنياتي ومستورين والحمد لله. وش عندك صغيرات؟ عندي 3 بنيات. فيهمش شكون يخدم؟ ها. ولاباس عليهم في صحتهم؟ هكا كبر مستورين. قلت لي عندي بنية مريضة؟ إيه عندي بنية ناقصة شوي. ناقصة شوية؟ إيه. يعني إعاقة جزئية نقولوا، إعاقة صغيرة. إيه. وتمتعتش من الدولة بخدمات سواء عندهاش carnet صح؟ مشيت عملت ملف اللي يقولوا حافظ النظام الاجتماعي. أي. ما تصعرفش بيا وخرج للدار. أي. وشاف الحالة. أي. وقال لي تو نعاونك عليك وعلى المليح. فين معتمدين؟ هاك في حي حمد علي، مش من المعتمدين. لا انت تابعه انا معتمدين. معتمدين ولاد فرحان اظن. ما القيروان الشمالية. اي. اما تؤمني برزق الحلال؟ نؤمن برزق الحلال، كما بيستعرف بيا حد. ومن لمانة بابز البلاستيك معيشة صغيرات. معيشة صغيرات. وتخلصي الماء والضوء. تخلصي الماء والضوء. وتحمدي ربي. والحمد لله. الحياة FM، الحياة FM، زهرة الحياة.